شنو قصة حركة يد كريستيانو رونالدو؟ وشنو سالفة هذا المثلث اللي كل اللاعبين نشروه ومن ضمنهم كيليان مبابي؟ شوفوا، كريستيانو رونالدو صنع الحدث والغموض بال story اللي نزله، واختلفت التوقعات. ناس تقول راح ينتقل لنادي جديد، وناس تقول قاعد يدعم السعودية لاستضافة كاس العالم، وناس قالت قاعد يدعم ل brand جديد. وانا اقول لهم عاشت ايدكم، هو هذا الصح. رونالدو ما يسوي شيء الا مدروس 100/100. وجاوب كريستيانو رونالدو وقال هذا قصة هذا الحرف، هو حرف A ومن تقلبه يصير حرف V. الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي؟ وهذا يرمز ل brand جديد اسمه AVA، وكلمه مختصره ل advanced، يقصد بها تعافي مطور لاصابات الرياضيين. يعني الاصابة اذا كانت تطيب بشهرين راح تصير بشهر، والاصابه كانت تطيب بشهر راح تطيب ب 15 يوم. رونالدو حط كل خبرته بهذا المشروع حتى يتعافى اللاعبين باسرع شكل ممكن، وهذا الموقع موجود حاليا وتقدر تبحث عليه. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، خلونا like ومتابعة واشوفكم الفيديو الجاي. ورونالدو حط بهذا المشروع كل خبرته حتى يتعافى الرياضيين باسرع شكل ممكن.